الرحمن الرحيم. المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحييكم تحية الإسلام، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يجمعنا وإياكم دائما على الخير والمحبة والدعوة إلى الله، وفي الحسنى دوما إن شاء الله. أيها الإخوة المشاهدون، أحييكم. أنا أحمد شريف من قناة سلام الإعلامية المباركة، وفي حلقة في برنامج مع اللغة العربية، في الحلقة 49 بعد 100 بحمده تعالى. كما ترون اليوم نستضيف فضيلة الشيخ عبد الرحمن مجن. والشيخ عبد الرحمن مجن سنقرأ سيرته العطرة. وأولا نرحب بكم شيخنا الفاضل وأخينا وحبيبنا العزيز وإمامنا في إحدى مساجد مدينة ميلبورن. أهلا ومرحبا بكم في قناة سلام الإعلامية المباركة. جزاك الله خيرا يا شيخ أحمد شريف، بارك الله فيك. جزاكم الله خير. كما يقول الحق سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين. صدق الله العظيم. دوما نفتتح البرنامج بهذه الآية المباركة ونختتم بها بحمده تعالى. وحقيقة أنا دوما في مقابلاتي الإعلامية مع الضيوف الكرام دائما أحكي وأروي قصة اللقاء الأول وكيف تعرفنا، وهذه واحدة من المسائل التي ينبغي أن يهتم بها الإعلاميون وهم يجرون مقابلاتهم. لا يدخلون مباشرة لأنه المكان والزمان له تجلياته. وقد تعرفت على الشيخ عبد الرحمن مجن في مدينة ميلبورن، في مسجد نورث ميلبورن، اللي هو بنسميه نحن مسجد الصومال، وهو مسجد الصومال والإرتريين عموما، وإن المساجد لله فلا تدعو مع الله أحدا. تعرفت على فضيلة الشيخ في أطهر مكان وهو المسجد، بيت من بيوت الله. استمعت إليه بعيد مع المصلين وهو يخطب ويصلي بالجمعة، يخطب الجمعة ويصلي بالناس. ولفتني يعني فصاحته، لفتتني وبلاغته ودعوته إلى الله. وشيئا فشيئا بحثت عن رقمه إلى أن جلست وإياه في مكتبه العامر، وبارك الله فيه. وللأمانة فقد سلمني مفتاح المكتب يعني مشكورا. بارك الله فيك، جزاك الله خير. مكتبك يا شيخنا، بارك الله فيك. حياك الله. فالشيخ عبد الرحمن مجن سيرته العطرة أنا أرحب به. هو من مواليد 69، يعني شاب لا زال، يعني في ريعان الصبا يعني. وولد شيخنا الفاضل في إقليم أوغادين، الإقليم الخامس في إثيوبيا حاليا، على الرغم من أن هذه الحدود نحن لا نؤمن بها، إنما المؤمنون إخوة. وتلقى تعليمه الأول في المساجد في الصومال، وتعلم القواعد العربية، ثم تدرج إلى الأحاديث والتفسير، ثم تخرج في الأزهر الشريف جمهورية مصر العربية في الشريعة والقانون. الآن شيخنا عبد الرحمن هو نائب الرئيس في مجلس الأئمة في فيكتوريا، هذه الولاية الكبيرة، إحدى ولايات القارة الأسترالية، وعضو مجلس الأئمة في أستراليا. طبعا أنا طلبت منه فقال أظن هذا يكفي. لكن طبعا سنبحر في عقل فضيلة الشيخ. فضيلة الشيخ عبد الرحمن مجن، أنا أشكرك ولا بد كان نطيل المدخل لحضرتك. فأهلا ومرحب بك. وماذا أنت قائل في التعارف والتوادد، وإلى أن أدخلناك هذا الاستوديو عبر تقنية الزوم؟ أهلا ومرحب بك شيخنا. بارك الله فيك وجزاك الله خيرا أحمد شريف. طبعا الصحفيون يعني فصحاء وبلغاء، وعندما يتكلمون لا يتركون شيئا. لا أقول لك أنك بالغت، لأنني يعني أقل من هذا من ناحية الدرجة، ولا زلت طالبا للعلم حتى الآن. فجزاك الله خيرا، وأنا أسعد بمعرفتك. أنا أسعد يعني منك بما تعارفنا به في مسجد الله سبحانه وتعالى في ملبورن وفي أستراليا.
وجزاك الله خيرا. بارك الله فيك يا سيد الكريم، وسيماهم في وجوههم يا شيخنا الفاضل. بارك الله فيك. قصة المفتاح أنا عشان أحكيها بالتفصيل، تواعدنا في المسجد لصلاة الظهر يعني. فجاء الشيخ. آه، مواصلات المدينة دي ولاية ضخمة فيها أربعة إلى يقال إنه من 5 إلى 6 مليون يعني. والشيخ بعدين برضه يدينا المعلومة الصحيحة لأنه برضه قريب من مراكز متقدمة. فجاء وانتظرته، فكان لابد أن يصلي فسلمني المفتاح. قلت له انتظرك هنا؟ لا، قال لي تفضل في المكتب هناك. أنا المسألة دي أكبرتها فيك إكبارا كبيرا يا شيخ، لأنه أول مرة تلاقي، وعند المجتمع الذي نعيش فيه الخصوصية يعني الواحد لا يكاد ما يسأل، ما يستطيع أن يسأل فيما تعمل أخي العزيز، لأنه في إجابة الرجل يعمل في كذا قد تهتدي إلى عمل، لكن الأمور كلها مقفلة. فمن من المستحيل انه يعطيك واحد لاول مره تواجهه وتلاقيه يعطيك مفتاح ويقول لك انت مؤتمن تفضل في المكتب. هذه طبعا في المجتمع الغربي ما موجوده. فانا اخبرك فيك هذه الامانه، واسال الله يعني ان يجمعنا واياك في مستقر رحمته ان شاء الله. شيخنا الفاضل، انا دائما اهتم بالخلفيات. حدثنا عن مجن هذه يبدو لي هي اسم الاسره شيخنا عبد الرحمن. صحيح صحيح. ماذا تعني كلمة مجن؟ وبأي لغة؟ بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الأخ أحمد شريف، مرة أخرى أشكرك على هذه الاستضافة لهذه القناة الطيبة التي تحمل اسما طيبا واسما جميلا، كلمة السلام. يعني السلام ما أحوجنا إلى هذا العصر، ما تحمله هذه الكلمة من معنى السلام. نعم. فيا ليت لو كانت القنوات كلها والإذاعات وما يسمى الآن التواصل الاجتماعي تحمل اسم هذا الاسم، تحمل هذا الاسم، قناة السلام. يعني قناة طيبة. بارك الله فيك، وبارك الله الذين أنشأوا هذه القناة الإعلامية. ويعني شرفها يكفي على شرفها أنها يعني الآن فوق 100 حلقة مستمرة ومتواصلة. هذا التمهيد. بعد هذا التمهيد، كلمة مجن أخي هي كلمة صومالية، ومجن يعتبر اسم العائلة. جدي الأول يعني يسمى مجن. أنا اسمي عبد الرحمن الشيخ حسن مجن. كما تعرف يعني من مصطلحات الغرب أنهم يعني يحذفون أو يتركون أو يهملون اسم الوسط. كلمة المجن معناها في اللغة الصومالية الذي يضم الناس ويستضيفهم. يا سلام. يعني خاصة إذا كان هناك يعني خوف. أنت تعرف يعني التقاليد والأعراف، الشعوب التي تراكيبها قبلية وعشائرية، دائما فيما بينهم احتكاكات ومشاجرات وخصومات. فيعني كلمة مجن كأنك تستضيف وتجير من ألجأ إليك من الناس خوفا من شخص آخر أو من قبيلة أخرى. هذا هو معنى مجن. الله أكبر، ما شاء الله. بارك الله فيك. بارك الله فيك. جزاك الله خير. طيب، للمعلومية عزيزي المشاهد أن قناة سلام بتعمل، طبعا تدعو إلى الله، هي قناة يعني إسلامية ولنا شرف في ذلك، وتعمل بلغتين، العربية والتجرينية حتى الآن طبعا. وهناك كم هائل من البرامج شيخنا عبد الرحمن
يعني أنا طبعا شيخنا عبد الرحمن ملكته عدد من الحلقات لبرنامج مع اللغة العربية حتى ما يعني يكون فكرة. ولكن شيخنا لو دخلت على القناة فهنالك دعاة وعلماء يدعون بالحسنى، وقناة تتوجه إلى الناس وبالحسنى تتحدث عن قيم الإسلام ورسالته وما إلى ذلك، وتدعو كذلك إلى الاهتمام بالدين واللغة وما إلى ذلك. فمع اللغة العربية هي واحدة من البرامج الضخمة اللي بتبثها القناة، وهذا البرنامج برنامج أسبوعي. طيب شيخنا عبد الرحمن، نحن الوالد موجود شيخنا؟ الله يرحمه الوالد والوالدة، ربنا يرحمهم ويدخلهم في جنة الفردوس إن شاء الله. آمين إن شاء الله. أبي أخي بالمناسبة الله يرحمه مات تقريبا قبل 4 سنوات الله، نعم. أو 5 سنوات. كان عمره آنذاك يعني 107. الله أكبر، ما 107 سنة. مم. فسبحان الله يعني كان يعني صحته جيدة وممتازة، لأنه كان من الذين درسوا الدين في حلقات المساجد، مم. وقضى عمره كله في الدين والفقه الإسلامي وغير ذلك. وال يعني بعد فضل الله سبحانه وتعالى، الفضل له لأنه هو الذي أدخلني أو أحببني إلى الدين. الله كنت ما زلت أتذكر من كلماته، كان يقول لي وأنا صغير: إذا أنت تريد أن تحصل كل شيء فعليك بالدين. الله إذا أكبر. إذا أنت تحب أن تحصل المال أو تحصل الأولاد أو تجد أو تكون غنيا مثلا، عليك بالدين. ما زلت يعني أتذكر هذه الكلمة. نعم، نعم. ويعني ربنا يرحمه سبحانه رحمة وتعالى. الله عليه، نعم. ولماذا نحن نسأل عن الآباء؟ لأن الآباء كما تفضلت الآن شيخنا، الآباء هم الأبناء هم نتاج الآباء يعني. صحيح. ولذلك يعني نترحم على والدك العزيز بارك رحمة الله الله فيك. عليه. توفي في الصومال؟ توفي في إثيوبيا، في إثيوبيا، أيوة، في في هذا الإقليم الآن إقليم جدا. أوغادين. صحيح صحيح. رحمة الله عليه. آمين يا رب. طيب، كذا حدثنا عن هذا الإقليم المتنازع عليه يعني. صحيح صحيح، بارك الله فيك. هذا الإقليم أخي الآن يسمى الإقليم الصومالي، الإقليم الخامس الصومالي في داخل إثيوبيا. مم. هذا الإقليم هذا الاسم الذي قد يحمله عالميا وفي التاريخ، سواء كان التاريخ العربي أو غير العربي، يسمى الإقليم إقليم أوغادين. أوغادين. أوغادين هي القبيلة التي هي تعتبر الأغلبية في هذا الإقليم، يسمى الأوغادينيون. وهي كلمة هذا كلمة بالصومال؟ هي صومالية. ماذا تعني أوغادين أوغادين؟ مم. معناها الذي يعرف أو يعلم، يسمى يعني أنت دريت أو عرفت شيء. أوغاد. هذه اللغة الصومالية، مثل أوغا أوغاد. مينس يعني أنت تعرف. ما شاء الله، كويس. فيعني من ال من ال من الأسماء الصومالية البحتة، يعني أوغادين مثلا. جميل، جميل. فهذا الإقليم أخي له تاريخ طويل مع إثيوبيا، صراع مرير بين هذا الإقليم وبين الإثيوبيين من مليلك إلى يومنا هذا. ما زال الصراع بينهم وبين الإثيوبيين، لأن هذا الإقليم أو انضم إلى إثيوبيا في نفس العام الذي احتلته إسرائيل في فلسطين، يعني 1948. سبحان الله. سلمته بريطانيا
إلى الحبشة أو إلى إثيوبيا بمختلف الاصطلاحات يعني. كانت تعرف بريطانيا كانت محتلة للصومال الجزء الشمالي، فهذا الإقليم كان يعني تابع لهذا الجزء الشمالي، وسلمته بريطانيا إلى إثيوبيا آنذاك. ومنذ ذلك الوقت كانت إثيوبيا تسيطر على هذا الإقليم، وحاول الثوار مثل ما حصل في إريتريا، كاننا متشابهين من هذا الجانب، ثورات متعاقبة وتأتي واحدة تلو الأخرى، كانت تحارب إثيوبيا وكانت تعارض لهذه الهيمنة أو هذه السيطرة، حتى تدخلت الجمهورية الصومالية بعد استقلالها عام 1977، الصراع الذي قد اشتهر فيما بعد حرب 77 أو بسبب هذا الإقليم، حتى قاربت الصومال جمهورية الصومال أن تحرر هذا الإقليم بأكمله، حتى كادت إلى أديس أبابا. وبعد ذلك تدخل السوفيتي آنذاك الذي كان هو أكبر قوة في هذا العالم آنذاك، وهزم الجيش الصومالي. وبعد ذلك مرة أخرى احتلت إثيوبيا على هذا الإقليم، وما زال هذا الإقليم محتلا من قبل الحكومة الإثيوبية بمختلف حكوماتها. لكن في هذه الآونة الأخيرة شعب الإقليم اقتنعوا، لا أقول كلهم، لكن رؤساء الحكومات المحلية تقريبا قبل عقدين تقريبا أو أقل 15 سنة تقريبا أو 16 سنة، اقتنعوا أنهم أن يضعوا السلاح ويحولوا إلى الصراع مثلا السياسي بدلا من الحرب المسلح. فالجبهات المسلحة كلها سلمت السلاح، ويعني تفاوضت مع الحكومة الإثيوبية السابقة والحالية، وما زالوا في داخل الإقليم يعني معارضين لسياسات الحكومة الفيدرالية، لكنهم يعتبرون نفسهم أنهم جزء من إثيوبيا من عرق صومالي. ولا زالت الارتباطات العرقية مرتبطة أو جعلت مرتبطة مع الصوماليين الآخرين، وما زالوا يعني بينهما حدود، يعني لنا حدود مع الصومال، الجمهورية الصومالية. والذي مثلا يعبر أو يذهب إلى الصومال يأخذ الجنسية الصومالية. ولعلك تعرف رئيس الوزراء الحالي الآن جاء من هذا الإقليم، يعني رئيس الوزراء الصومالي الجديد الآن يعني شيخ محمود. لا، هذا رئيس الوزراء، رئيس الوزراء اسمه حمزة عبد بر. جميل، حمزة، نعم، له التحية. طيب، التعداد السكاني في هذا الإقليم كم تقريبا؟ تعداد السكان هذا الإقليم يعتبر هناك ليس هناك إحصائية يعني محددة. الحكومة الإثيوبية دائما يعني تقلل عندما تعمل تعداد السكان، لكن فيما اشتهر بين الصوماليين يقولون من 6 إلى 7 ملايين. ما شاء الله، من 6 إلى 7 ملايين. إلى 7 ملايين. صحيح. إثيوبيا طبعا نحن كإريتريين وأنتم صحيح. يعني قصة الاستعمار بالضبط. عقليتها كبيرة يعني.
صحيح عشان ما ياخذنا الجانب السياسي. لكن مم. اثيوبيا طبعا معروفه انه وتاريخها طبعا. وبعدين نحن كاريتريين مم. نحن نكن اول كل تقدير واحترام، كل تقدير واحترام للشعب الصومالي الشقيق، سواء كان في اوغادين او في الصومال او في ارض الصومال ذاتها يعني. بارك الله فيك. لذلك وقفة الشعب الصومالي الشقيق في محنته مع الشعب الإريتري أيام الثورة والكفاح صحيح. هذا شيء مشرف ونعتز به. بارك الله وما فيك. وجدت أنا من الإخوة الأشقاء أؤكد لهم شكرنا وتقديرنا، ونحن إخوة في الله. طيب شيخنا، بارك الله. هذا الإقليم دايرين يعني حدثنا عن تاريخ اللغة العربية وتاريخ الإسلام في هذا الإقليم. طبعا هو إقليم مسلم بالكامل يعني. طبعا طبعا طبعا. حدثنا الإسلام متى دخل، وإن كان هو طبعا من المناطق اللي دخل الإسلام في مستهل الدعوة وكده، ووقع اللغة العربية. فلنبدأ بالإسلام الذي من خلاله دخلت اللغة العربية، أم ربما تكون كمان معكوسة، يعني كان موجودة اللغة قبل دخول الإسلام كغيرها من اللغات اللي كانت موجودة. أخي، دخل الإسلام في هذه المنطقة من خلال هجرة الصحابة الأولى إلى الحبشة. عليهم نعم. هذا الإقليم هو كما تعرف يعني هو من ضمن القرن الإفريقي أو الشرق الإفريقي. مهم. والشرق الإفريقي دخل الإسلام قبل المدينة المنورة. نعم. دخل الإسلام من هذا الاتجاه، سواء كان دائما أنت تعرف التاريخ يعني قد تتعرض للتحريفات أو التزويرات أو التغييرات ما لم يرد فيها النص يعني ثابت، فالناس دائما يختلفون فيها. حتى الشيخ القرضاوي الله يرحمه كتب كتاب صغير سمى فيه تاريخنا المفترى عليه. مم. يعني التاريخ دائما بتحرف يعني. ف من ناحية الإسلام دخل من هذه الناحية، الإسلام دخل من هذه الناحية، وحتى الآن لا يوجد ولا واحد مسيحي، يعني مم. أقل من 1%. يعني ممكن يوجد واحد اثنين، لكن لا يعتبر أو لا يجد أو لا يصل إلى الرقم معتبر يعني. مهم. هذا الإقليم أخي، اللغة العربية والشريعة الإسلامية والدين الإسلامي بصفة عامة يعتبر يعني الصوماليين كلهم بمختلف مناطقهم، يعني من الجنوب إلى الشمال. المشائخ المعروفة والمشهورين في الصومال جاءوا من هذا الإقليم مم. أو درسوا في هذا الإقليم. هذا لا خلاف فيه. يعني لو سألت أي واحد مثلا المشايخ الكبار المعروفين في الصومال مثل الله يرحمه واحد اسمه شريف عبد النور، مهم. يعتبر يعني موسوعة كاملة رحمة الله عليه. للحديث والفقه، جاء من هذا الإقليم. شيخ آخر هو أزهري أيضا اسمه الشيخ محمد معلم، الله يرحمه أيضا توفي، وهو أصلا يعني قبيلته من الجنوب من العاصمة وما حواليها. درس في هذا الإقليم، وأنا زرته في المستشفى مرة الله يرحمه، رحمة الله عليه. وتحدث لي من تاريخه. رجل عالم يعني موسوعي، وهو أزهري كمان. ما شاء الله. هذان الشخصان يعتبران علمان من أعلام المشايخ الصوماليين، وكذا غيرهم درسوا وتعلموا في هذا الإقليم. هذا مهم. الإقليم أخي اللغة الرسمية هي طبعا هي اللغة الصومالية، واللغة الصومالية يعني كما قال بعض الباحثين الذين تخصصوا بمقارنة اللغات يقولون 50% هي عربية. اللغة الصومالية نعم. 50% هي عربية. قبل استقلال جمهورية الصومال
اللغة الرسمية التي كان يكتبها الصوماليون كانت اللغة العربية، كانت اللغة العربية. لكن بعد الثورة وبعد كتابة اللغة الصومالية إلى اللاتينية وتشبه الإنجليزية من ناحية الحروف ومن ناحية الكتابة، ليس من ناحية النطق. يعني بعد ذلك الصوماليون يتخاطبون فيما بينهم بهذه اللغة. لكن من ناحية النطق، إذا استمعت مثلا واحد يتكلم في موضوع من مواضيع الدين الإسلامي، على الأقل أكثر من 70% تفهم الموضوع الذي هو يتكلم به. نعم صحيح. فهذا الإقليم، يعني أنا أقول كان مثل الموريتانيا الشناقطة، كانوا يحفظون المتون كلها من العربية، القواعد العربية، الأحاديث، التفسير، البلاغة، المنطق، العروض، نعم. والفقه أيضا. وإن كانت المنطقة هي يعني كان يسودها المذهب الشافعي، لكن كانوا يدرسون القواعد العربية واللغة العربية بمختلف اتجاهاتها، وكانوا يحفظون أيضا. نعم. وهذا ليس فخرا. أنا يعني كوني من هذا الإقليم حفظت الصرف، لامية الأفعال، مثل سورة الإخلاص منذ صغري. أنا كتبتها باللوح، تعرف اللوح يعني نعم نعم. أيوة. فهذا الإقليم يعتبر يعني مثل الشناقطة لكن ينقصها لأن اللغة الرسمية ما كانت اللغة العربية. الدراسة كانوا يدرسون باللغة الصومالية، من العربية إلى الصومالية، ويحفظون العربية بهذه الطريقة بقواعدها وبمختلف اتجاهاتها. نعم يعني هذا هو قديمة. نعم هذا تاريخها. شيخنا الفاضل، فقط نشير على أنه هجرة الصحابة رضوان الله عليهم إلى بلاد الحبشة آنذاك، وهي مدخلهم كما تؤكده كثير من الدراسات، مدخلهم الأول كان إلى إريتريا عبر ميناء مصوع، وأنشأوا هناك في منطقة معروفة جزيرة الشيخ سعيد، استقروا هناك، ثم بنوا المسجد العريق، أول مسجد في الإسلام بعد يعني قبل المدينة المنورة، كان مسجد الصحابة. هكذا يعرف حتى اليوم مسجد الصحابة رضوان الله عليهم في مدينة مصوع. فمنها طبعا انتشرت إلى أيوة. فهذا للتاريخ شيخنا، بارك الله فيك. شيخ عبد الرحمن، لا نزال معكم أيها المشاهدون الكرام، نسعد كثيرا بحديثنا مع فضيلة الشيخ عبد الرحمن الشيخ حسن مقن عبر قناة سلامة الإعلامية المباركة، يتحدث إليكم من مدينة ميلبورن في ولاية فيكتوريا في القارة البعيدة اسمها أستراليا. أيها السادة والسيدات، أنت طبعا شيخنا مشاهد ومسموع على الفضائيات وعلى الستلايت، على القمر الصناعي يعني، ومشاهد برضو على اليوتيوب إن شاء الله بحوله تعالى. أحب أسألك شيخنا، هل هناك من يكتب اللغة الصومالية اليوم بحروف عربية؟ لا، اليوم كلها لاتينية. كلها لاتينية. إما أن تكتب اللغة العربية كعربية عادية، وإما أن تكتب باللغة الصومالية. هذا هو. يعني ما في زول يكتب اللغة الصومالية بحروف عربية؟ لا يستعمل الآن. جميل جميل. وزي ما تفضل فضيلة الشيخ، نحن طبعا خطبة الجمعة في مسجد نورث ميلبورن يعني بنستمع عليها بالعربية والصومالية واللغة الإنجليزية. أحيانا وحدين يكتفوا باللغة العربية والصومالية، أحيانا باللغة العربية واللغة الإنجليزية، أحيانا الصومالية واللغة العربية. فضيلة الشيخ طبعا هو رجل عربي وخطبته دوما باللغة العربية.
وبعدين برضو تديها أحيانا، مش كده شيخنا؟ بالصومالية. صحيح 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 والإنجليزية طبعا رجل خواجة يعني. صحيح بارك صحيح. الله لا فيك. بأس، لا بأس. وحقيقة عندما يخطب باللغة الصومالية، زي ما قال إنه يستشهد بالآيات والأحاديث واللغة ذات التركيبة ذات المفردات، يعني نحن نفهمها يعني، بنفهم صح. كم هائل فيما يتحدث الشيخ. بارك الله فيك. شيخنا، طيب الآن نأتي طبعا، أنت تحدثت اللغة العربية كما ذكرت لنا قبل أن تذهب إلى مصر العربية. يعني اللغة العربية موجودة في هذا الإقليم العزيز، إقليم أوغادين. فكده حدثنا النشأة كانت كيف؟ الخلوة هل درست على يد والدك رحمة الله عليه؟ لا، على يد المشايخ، مشايخ أخرى مختلفين. أم تذكر من المشايخ الذين درست عليهم القرآن الكريم؟ أخي درست تقريبا اللغة العربية مع بمختلف مشايخ مختلفين. مم. منهم الذي حفظني لامية الأفعال أو مادة الصرف، مم. مثل سورة الإخلاص أو الفاتحة، كان اسمه الشيخ يوسف الله يرحمه. مم. مات تقريبا قبل سنوات، الله وكان رحمه الله. رجل كبير. درست مادة التفسير مع واحد الله يرحمه أيضا، يعني كان يعتبر موسوعة، يعني مفتي. حتى عندما كان يدرسنا مادة التفسير في الحلقات في المساجد، أنهينا سنتين، يعني من سورة البقرة إلى مم. سورة الإخلاص، أو سورة الفاتحة إلى سورة الناس. سبحان الله. درسنا مادة التفسير من الصومالية إلى العربية، وبعد ذلك أجازنا، يعني أعطانا إجازة. من فضيلة الشيخ كما هذا والذي قبله، أسماءهم لو ذكرت لنا نتشرف بذكر أسمائهم. بارك الله فيك. هذا اسمه الشيخ محمد ابن محمد أمين، رجل معروف، في أصله أيضا من هذا الإقليم، لكنه في الآونة الأخيرة من عمره، في مهم. أواخر عمره، انتقل إلى الصومال، وخاصة الجنوب التي تجاور الدولة الكينية. مم. منطقة اسمها الآن يسمى جبة، مثل الجبة السودانية، يعني ما تسمى شاء الله. جبة، جبا. تسمى جبة السفلى. ف ما شاء الله. ف فهذا الرجل أيضا، أو هذا الشيخ العالم أيضا، كان من هذه المنطقة، من منطقة أوغادين. واحد آخر درست منه ما يتعلق بعلوم القرآن مثل التجويد، ومثل هذا اسمه ما زال حيا، وما زال يعني يعيش الآن في العاصمة الصومالية في مقدشو. يا سلام. وبالمناسبة أنا اتصلت عليه قبل أسابيع حتى أسلم عليه، يعني بعد فترة طويلة، سلام، يعني يعني هذا منذ وفاء. تقريبا. أيوة أي بالضبط. كان قد فرح، وكان مسرورا جدا بهذه وفاء. المكالمة. ف نعم. يعني أتذكر هؤلاء المشايخ، يعني وكثير منهم والشيخ توفي. بارك الله فيك. وهذا وفاء العلماء لعلمائهم يعني. بارك وما الله الاسم فيك. الشيخ الذي درست عليه لامية الصرف؟ اسمه الشيخ يوسف نعم، رحمة الله عليه. طيب، رحمة الله نحن عليه. نعرف لامية العرب ولامية العجم، وبرضو العبد لله أنا عندي لامية كده مسميها لامية شريف يعني. ما شاء الله ما شاء الله. بارك مسميها الله لامية فيك. شريف، هي طويلة مهلبة 140 بيتا يعني. عجيب. سميتها لامية شريف يعني. بارك الله فيك. لامية الصرف هذه، هل تتذكر منها شيء لأنك حفظتها طبعا؟ والله هي الكتاب الوحيد اللي أنا حفظته عن ظهر قلب، وبعد أن حفظتها وبعد أن عرفت قواعدها كلها،
سبحان الله ما درست لأحد يعني، بعد ذلك ما راجعته. يعني أتذكر القواعد وأعرف القواعد وتطبيقاتها، لكن أظن الحفظ الآن ضاع عني، ما أتذكر. لكن أنت اهتديت بها، يعني القواعد مثلا نحن درسنا صحيح، قواعد في ما الإنتاج زلت والتمييز. أتذكر. الأجربية بالضبط احنا قريناها. الكلام هو اللفظ المركب المفيد بالوضع، وأقسامه صحيح اسم وفعل وحرف جاء لمعنى. فالاسم يعرف بالخفض والتنوين ودخول الألف واللام هكذا. وفي ناس درس صحيح ألفية ابن مالك: كلامنا لفظ مفيد فاستقم، استقم. أمر وفعل ثم حرف الكلم، صحيح أمر وفعل ثم حرف الكلم إلى آخر. فبهذا صحيح الطريقة أنت درستها وتطبقها. طبعا الرجل فصيح في حديثه. طبعا درست أخي. يعني بالمناسبة أتذكر هذه القواعد التي درسناها، مم. والشيخ الله يرحمه كان الشيخ يعني، رغم أنه كان من الجيل الأول، كان الشيخ يعني معاصر، شيخ معاصر. يا سلام. فكان يمتحننا في المسجد عندما يخلص أو ينهي الدرس أو ينهي الكتاب مع القواعد، كان يمتحننا. فمثلا يعني يأتي ببعض الأوزان، وأنت تجعله تطبقه بالقواعد التي درستها. مثلا يأتي بكلمة ضرب فعل ماضي، نعم. يأتي بضرب، فيقول لك يعني اجعلها فعل، هي فعل ماضي، اجعلها فعل ماضي مبني للمجهول وهو ضرب، مم. واجعله فعل مضارع يضرب، ثم اجعله فعل أمر اضرب، ثم اسم فاعل ضارب، ثم اسم مفعول مضروب، وهكذا. يعني ما يعني لم يترك شيئا يعني. لم يترك شيء. فهذا يسمى التصريف، يعني الصرف. نعم. الصرف الصرف معناه أنت تصرف الكلمة، يعني ايوه. خرج يخرج، أخرج خارج. خارج، وهكذا نعم. مخرج، نعم مخرج. وهكذا. نعم. أو نعم. أيوة بالضبط. فبهذه القواعد هذه سر اللغة حفظناها عن ظهر العربية. قلب. نعم، سر اللغة بالضبط العربية صحيح يعني صحيح فيها الاشتقاق. وفي الاشتقاق يمكن صحيح في اللغة اشتقاق. العربية ما موجود فيها. حتى في اللغة الإنجليزية صحيح تمشي اثنين ثلاثة وتنتهي. صحيح بينما الاشتقاق في اللغة صحيح العربية يعني كثير جدا جدا يعني. المشاهدون الكرام، لا زلتم مع قناة سلام الإعلامية المباركة، وحلقة في برنامج مع اللغة العربية مع فضيلة الشيخ عبد الرحمن الشيخ حسن مجن من إقليم أوغادين الشقيق، يتحدث عن تاريخ اللغة وتاريخ الإسلام في تلك المنطقة. وكنا نتحدث عن آم، علاقته باللغة العربية وكيف بدأها. شيخنا، بعد ما أكملت على الشيوخ الذين ذكرتهم رحمة الله عليهم وأحسن مثواهم، بعد فترة الدراسة كلها كانت كم حتى ما نلت الإجازة العلمية من هؤلاء؟ فترة الدراسة كلها كم؟ وهل انتقلت بعد إذن طوال إلى القاهرة، ولا لسه برضو كان لك سنوات في أوغادين أو منطقة أخرى؟ أخي الكريم، كنت تربيت وترعرعت في الصومال، مهم. الجمهورية الصومال، ما يعرف الجمهورية الصومالية. أيوة. بعد 77، مثل ما قلت لك، بعد الحرب. أيوة. الحرب التي نشأت بين إثيوبيا والصومال، مهم. هاجرنا من هذه المنطقة إلى الصومال، وعشت هناك
حتى نلت بهذه الإجازة ودرست هناك. كل دراستي كانت في الصومال. أنا فقط مولود بهذه المنطقة، لكن ما كبرت فيها. كنت تقريبا يعني سنوات، ممكن 5-6 سنوات. بعد ذلك انتقلت إلى الصومال. فترة الدراسة تقريبا كانت أقل من 20، يعني ممكن أقول 18 سنة أو 19 سنة. في الصومال، في في مقدشو. في مقدشو في العاصمة. جميل. طيب شيخنا، في مقديشو درست كل المراحل المتبقية، تلك تعتبر مرحلة ابتدائية مثلا ولا فيها متوسط؟ صحيح صحيح، تعتبر المرحلة الابتدائية والمتوسطة وال... وال... يعني والثانية. كنت درست مم. المدارس العربية مع الحلقات المساجد. يعني أنا أتذكر كنت أذهب إلى المدرسة باللغة العربية، تدرس طبعا باللغة العربية، مم. وأرجع إلى المسجد وأدرس مثلا النحو والصرف والقواعد العربية. يا سلام، مم. يا سلام. طيب شيخ عبد الرحمن، كذا نوم الجهاز عليك شوية حتى. أيوة، نوم الجهاز نومه شوية. مم. أيوة، بحيث تبرز أكثر. بارك الله فيك. بارك طيب الله. في هذه المرحلة هل التحقت بالجامعة؟ أول كذا ورينا المدارس في مقديشو كانت كيف في ذلك الزمن بعد 77. طبعا نحن قاعد نتكلم عن فترة سياد بري هسي، صحيح صحيح. رحمة الله عليه. المدارس اللغة المدارس العربية صحيح ومدارسها وهكذا. صحيح صحيح. المدارس أخي كانت يعني جهتين. الجهة يعني تعتبر تابعة للحكومة، المدارس الحكومية. مهم. هذه المدارس الحكومية مثل المدارس العادية في كل دولة، كانت تدرس باللغة الصومالية والإنجليزية والعربية 3. لكن اللغة العربية كمادة فقط. مادة ليست كاللغة. لكن اللغة الرسمية هي كانت اللغة الصومالية. هذه المدارس هي كانت تابعة للحكومة. هناك مدارس خاصة كانت تدرس باللغة العربية، وبعضها كانت تابعة للأزهر، جامعة الأزهر. مهم. أخذوا المنهج من هناك. وبعدين أي واحد يتخرج من هذه المدرسة يدخل جامعة الأزهر من قبل المنح التي ترسلها الأزهر إلى الصومال. مهم. أنا درست اللغة العربية كمدرسة عربية ليست تابعة للأزهر. بعد ذلك امتحنت في الأزهر والتحقت جامعة الأزهر. مهم. لذلك بدأت اللغة العربية هناك. لكن قبل أن أذهب إلى مصر كأنني يعني مارست العربية كلها من قواعدها ونحوها وصرفها وبلاغتها وكل شيء يعني. وطبعا الصومال هي الشافعية المذهب، خطب المنبرية في الجمعة، في يوم الجمعة كلها لغة عربية، ما كانت صومالية آنذاك. مهم. الصومالية كانت بعد الحرب. اللغة الصومالية في الخطبة كانت ظهرت بعد 91 أو مثلا 90، يعني مهم. 1990. مهم. فالخطبة كلها لغة عربية. أنا أتذكر في مقدشو كنت خطيب في مسجد كبير، وكانت الخطبة اللغة العربية آنذاك. كانت تقريبا 1998 عفوا 89. 89 بالضبط. نعم نعم، لأنه 90. 89 90 بعدين 91 90 دخلت الصومال مرحلة جديدة. بالضبط صحيح صحيح.
يعني الخطبة ما كانت تترجم إلى اللغة الصومالية؟ بعد الجمعة، بعد الجمعة، بعد ما تخلص الصلاة والخطبة، الذي يستمع إلى تعليق الشيخ أو واحد آخر يعلق بلغة صومالية، والموضوع الذي كانت تتكلم الخطبة بعد أو انتهاء تتحدث الصلاة، الخطبة أيوة. بالضبط بعد انتهاء الصلاة. لأن الصوماليين متشددين بالمذهب الشافعي، يقولون لا تصح الخطبة إلا باللغة العربية، باللغة العربية، نعم نعم. هكذا يقولون. مم. صحيح. والناس كانوا يجلسون ولا يجلسون إلا القليل يجلسون، لأنهم مم. يريدون أن يفهموا الرسالة والمحتوى. بالضبط. صحيح. جميل. طيب بعد ذلك إلى أين توجهت شيخنا؟ يعني قعدت ب... في الصومال ب... 19 زي ما قلت، في مقديشو، صحيح. وأكملت المرحلة الثانوية مم. ثم الجامعية هناك. لا الجامعة أنا جامعة دخلت بديت الأزهر. في الأزهر. الأزهر. طيب كيف كانت الرحلة إلى الأزهر الشريف؟ كانت الرحلة بعد اندلاع الحروب الأهلية في الصومال، مم. خاصة في مقدشو، كنت في العاصمة، ثم ذهبت إلى الدولة المجاورة كينيا. جلست هناك تقريبا أقل من سنتين، ووجدت المنحة من الأزهر، ثم ذهبت إلى هناك. تقريبا وصلت إلى سنة كم؟ كانت 1992، وصلت إلى لأن القاهرة. الصومال دخل مرحلة جديدة في ذلك. أيوة بالضبط. طيب. بالمناسبة أخي أحمد شريف، كنت آخر دفعة دخلت إلى مصر بالجواز الصومالي. بالله. بعد ذلك أوقفوه سياسة. لحسن الحظ يعني. لحسن حظك، نعم. أيوة، فبدأت هناك الجامعة واستمرت دقيقة حتى. شيخ عبد الرحمن، يعني احنا الجامعة دي ما احنا نمشي لها شيئا فشيئا يعني، تفضل تفضل. خطوة خطوة خطوة. أهلا طيب أنت وسهلا. توجهت إلى مصر العربية بالأزهر من كينيا. آم، الخروج من مقديشو إلى كينيا، هل طبعا لم يكن مفروشا بالورود، مش تذكرة وخط، يعني أعتقد فيها برضو شيء رحلة، هل فيها سيرا على الأقدام، مخاطرة وما إلى ذلك؟ طبعا أخي، كانت بداية الحرب الأهلية عرب مشتعل. الصومال، وتعرف التركيب الصومالي تركيب قبلي معقد، مم. ويعني بدأت الفوضى يعني. ممكن أكتب منها كتاب يعني بأكمله في هذا التاريخ يعني، التي مررت عليها. ايوه. ليس بالأقدام، أنا خرجت من العاصمة بالسيارة العادية، الحافلات العامة، من مقدشو إلى المدينة الحدودية، تقريبا قرابة 1000 كيلومتر. بعيدة. بعيدة قرابة مم. 1000 كيلومتر، يعني ممكن تكون 700 أو 800 كيلو من يعني سبعة ست من ساعات، العاصمة. 7 ساعات 8 كده. أكثر أكثر مم. أكثر أكثر. ف يعني كانت رحلة لها تاريخها، ولها يعني سلبياتها من وإيجابياتها. أطرف من أظرف وأطرف المواقف فيها، إذا صحت العبارة، إيش يعني؟ طبعا فيها عطش وجوع وخوف على النفس والمال. طبعا ما عندك أنت كثير ساعات، طبعا طبعا أنت طبعا. طاق. أنا أنا كنت فكان. أنا كنت من المحظوظين، مم. لأن أسرتي كانت عندنا، كانوا ساكنين بعضهم في الجنوب، مهم. الخالص يعني، الحدود الصومالية الكينية. أيوه. بمجرد أنني خرجت من العاصمة، ذهبت إليهم وسكنت معهم، وكان عندنا الحمد لله يعني ميسور الحال. كان عندنا مزرعة الأرز، مم. كانت تابع للحكومة، مشروع تابع للحكومة. أبي وأمي كانوا عايشين هناك. ما شاء الله. فالحمد لله يعني، لحسن حظي، رغم أنني كنت في أحلك الظروف بالنسبة للحروب التي اندلعت بين الصوماليين،
وكنت يعني من إحدى القبائل الذين هربوا من العاصمة. مع ذلك سبحان الله الحمد لله حتى الآن ما رأيت قتيلا ولا ميتا، رغم أنني كنت موجود بين هذه الاحتكاكات هذا القتال الشرس، لكن الحمد لله يعني ما رأيت واحد مقتول حتى يعني. الحمد لله. ما شاء الله. حتى لا أتأثر عليه يعني. ما شاء الله وتبارك الله. الحمد طبعا ما لله. حملت السلاح يعني، والحمد الحمد لله الحمد لله لله. ما حملت السلاح. بارك الله فيك يا سيدي الكريم. أنت رجل حملت القلم والعقل والعلم. وأقمت في كينيا كم من الزمن؟ شيخنا عبد الرحمن، أقمت في كينيا كم من المدة؟ شيخ عبد الرحمن، هل تسمعني شيخنا؟ شيخ عبد الرحمن، ألو، الصوت بتسمعني شيخ؟ يتقطع. معلش الآن أنت رجعت. معلش، أيوة، ده حيخرجوه إن شاء الله في الإخراج. قعدت كم في السودان شيخنا؟ كم مكثت سوري في كينيا؟ أقل من سنتين أخي. أنا دخلت هناك 91 مهم. وخرجت منه 92 تقريبا، أظن شهر 5 شهر جميل. 5 52. طيب، على هامش الحديث، نحن مم. سنركز طبعا اللغة العربية. عنوان الحلقة عزيزي المشاهد، نحن لسه لم نأتي إليه بعد، ولكن عنواننا الكبير اللي وضعناه هو مكانة اللغة العربية ومكانتها في الإسلام. وهذا موضوع طبعا سنناقشه في الحلقات القادمات، لأنه نحن نمهد الآن لنعرف فضيلة الشيخ بارك الله فيك. وخلفيته والقاعدة التي بنى عليها فكره وعقله الإسلامي والعربي. في كينيا شيخنا، كذا الإقليم الذي كنت فيه أو المنطقة، علاقتها باللغة العربية والإسلام وكذا، وذلك في العام 92. هل وجدت صعوبة في أنه، ولا هو طبعا قبائل متداخلة؟ واقع اللغة كيف في المنطقة دي؟ أخي كينيا فيها منطقة صومالية مثل المنطقة أوغادين اللي هي تحت إثيوبيا. في منطقة الثانية وهي المنطقة الخامسة مهم. الصومال الكبير، يقولون 5 مناطق. هذه بتسمى هذا الاسم القديم يعني، مش الاسم الجديد. اوكي. انت لو لاحظت العلم الصومالي فيه النجم في لها خمسة، ايوه، خمسة، خمس. 5 رؤوس. هذه الرؤوس كل رأس بيمثل إقليم من أقاليم الصومال الكبير. اه. فإقليمين في داخل الصومال، وهو ما عرف الآن الجمهورية الصومالية، وهو الشمال والجنوب. جميل. الإقليم الثالث، هذا الإقليم الذي أنا أنتمي إليه هو إقليم أوغادين. جميل. الإقليم الرابع الإقليم الصومالي، وهي تعتبر الآن جمهورية مستقلة، وهي جمهورية جيبوتي. سبحان الله. لأنهم صوماليين يعني، لأن الصوماليون يعني جميل. والخامس؟ صوماليين. والخامس هو هذا الإقليم الذي هو تحت سيطرة كينيا. جميل جميل، شكرا على التوضيح. ولذلك ما كان بارك في الله. أي مشكلة لغة. ما كان في أي مشكلة يعني. كانني خرجت من الصومال ودخلت إلى الصوماليين الآخرين يعني. جميل. الحمد لله. طيب، من الذي أخبرك أنك أنت وجدت منحة للدراسة في الأزهر؟ طبعا الأزهر ساعتئذ والآن وإن شاء الله إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها سيظل الأزهر، وسيستمر إن شاء الله قبلة كل العلماء والحادبين على اللغة العربية وعلوم الإسلام بشكل عام. فمن الذي أخبرك شيخنا، أو حدثنا عن كواليس المنحة؟ لأنه المنح في مناطق زي مثل مناطقنا ومناطقكم ماها يعني ليست سهلة. صحيح. فقصة المنحة والحصول عليها، هل لا تحدثت عن ذلك شيخنا؟ منحة
في جامعة الأزهر أخي هي دائما تأتي عن طريقتين. الطريقة الأولى عن طريق السفارات، يعني أي سفارة مصرية موجودة في الخارج أنت يعني ممكن تجد المنحة بواسطة هذه السفارة. الشيء الثاني أو المنحة الثانية هي يعني أنت تقدم لنفسك الشهادة التي تؤهلك نعم أن تدخل الجامعة، تقدمها عن طريق مثلا صاحب أو زميل موجود في داخل مصر، ترسل إليه وهو يقدم، ثم بعد ذلك يقبلون ويرسلون لك المنحة. هذه المنحة يعني ليست منحة بمعنى المنحة، بمعنى المنحة الكاملة. لا يتكفلون عنك التذكرة ولا يسكنونك في مسكن الطلبة مثلا، لكن يسمحون لك أن تدخل الجامعة. فأنا كنت من ضمن هذا القبيل. قدمت شهادتي إلى أحد الزملاء الذين كانوا في مصر والذين وجدوا المنحة عن طريق الحكومة الصومالية قبل انهيار الحكومة، وقدموا هذه الشهادة إلى الجامعة، ثم أرسلوا لي عن طريق بعض الأصدقاء. فمن هذا القبيل وجدت التذكرة مضطرا أن أحصل على نفسي، فذهبت هكذا توجهت إلى القاهرة. تذكر اسم صديقك الذي كان في القاهرة؟ أيوة نعم، ما زال حيا وما زال موجودا في الإقليم الصومالي هذا، في المنطقة الخامسة في إثيوبيا. اسمه محمد عبده. نحييك يا سيد الكريم. معروف لدى الإريتريين كمان، يعني كان أصدقائه وزملائه يعني إريتريين، أتذكر على ذلك. نحن الصوماليين يعني والإريتريين لحمة واحدة. يعني أنا مرة كنت عضو مجلس مسجد أمسا، اللي هو مسجد الشيخ آدم صالح. فآدم صالح فاجأني عندما قال لي، قال لي قابلت الزعيم عثمان صالح سبه. إريتريين كثار ما قابلوه يعني، وأنا ما عرفت به. فقال لي أنا عندنا معه ذكريات وعندنا معه ونسات وحديث. فقال لي أنا بعرف كم هائل من الإريتريين وعلى رأسهم الزعيم سبه رحمة الله عليه. فنحن والشعب الصومالي لحمة واحدة يعني. كذلك أنا أتذكر أخي يعني كثير من الطلبة الإريتريين في الأزهر، وما زلت أتذكر واحد اسمه محمد جمعة أو علي جمعة زي كذا، يعني حتى زارنا في ملبورن. أظن أنه يعيش في محمد جمعة أبو الرشيد. محمد جمعة هذا أنا زارنا في مسجدنا. نعم. زار في مسجدنا وأنا رحبته وألقى كلمة، وقلت آنذاك هذا الرجل إريتري الجنسية وأزهري التعليم. نعم ما شاء الله، له التحية شيخنا محمد جمعة أبو الرشيد، الداعية في برمنغهام، وشرفت فيه في هذه القناة أكثر من مرة. له التحية والسلام، وهو برضو من الناس الراعين ويعني المتعاونين مع هذه القناة. بارك الله فيه وعبركم الحديث شيخنا أبو الرشيد في برمنغهام. طيب شيخنا، الرحلة إلى القاهرة من كينيا كان مباشرة إلى القاهرة ولا صحيح على دولة؟ صح لا، على القاهرة على طول. جميل. كان هناك مباشرة. واستقبلك صديقك محمد عبده. طبعا له التحية. ساعتها كان وين مقيم محمد عبده؟ كان في الداخلية؟ لا، كان ساكن في مدينة النصر. مدينة النصر في القاهرة. فنزلت معه؟ نزلت معه، كان مستاجر لي يعني برايفت هاوس أو يعني بيت خاص، كان يدفع عن نفسه مع طلبة طبعا. جميل.
ما حدثنا عن أول يوم وطئت قدماك أرض الأزهر الشريف. طبعا يعني ما حاجة سهلة يعني. صحيح صحيح. آه مشاعرك والله كيف وجدت الأزهر؟ بالنسبة لمشاعري كانت مرتفعة، لأنني كنت أسمع الأزهر وجامعة الأزهر، يعني أزهر معروفة يعني في الصومال وفي العالم كله، وخاصة يعني هناك علاقة بين الصوماليين وبين الأزهر. حتى الذي يريد أن يقول رجل عالم يقول رجل أزهري، يعني حتى الآن في الصومال بالاصطلاح الصوماليين. فكان عندي يعني فكرة تناوبني في تخيلي في الأزهر يعني. فلما حضرت الشيء الذي صفني، الأستاذ المحاضر استخدم اللهجة العامية المصرية يعني. كنت كنت يعني أنتظر اللغة الفصحى، بينما نحن في حرم الأزهر والأزهر، يعني كنا نتذكر الشيخ الكشك الله يرحمه ومحمد الغزالي والشيخ القرضاوي وغيرهم، كنا نسمع والشلتوت وغيرهم. فعندما حضرت المحاضرة الأولى وبعدين صادفني هذا الأستاذ الذي يلقي المحاضرة باللهجة العامية، يعني قلت لا أنت جيت عن طريق الخطأ يعني. لكن الحمد لله يعني طالما الامتحانات والكتب باللغة العربية الفصحى، فهذا الذي هو يعني أفرحني بعد ذلك. وكان أحدهم أم العامية كانت سائدة يعني في الأزهر ساعتها؟ طبعا العامية زائدة، اللهم إلا بشرح النصوص والاستدلال يعني معظم يعني الكلمة الملقاة على الطلاب دائما عندما يريد الأستاذ أن يشرح بأكثر يستخدم اللهجة المصرية، وإن كان هناك بعضهم ما شاء الله يعني بعض الأساتذة ممتازين جدا. نعم. شيخنا عبد الرحمن مقن، أكثر ما استوقفك في الشارع المصري؟ الشارع المصري طبعا خليط يعني، فيه الفكاهة وفيه المرح وفيه المقالب وفيه الطرف والملح وفيه يعني برضو الأشياء يعني أم الدنيا، يعني أم الدنيا دي أشياء كثير. فماذا تذكر من أيامك الأول وأنت تسير في شارع القاهرة؟ والله يا أخي أنت تعرف المصريين يقال شعب النكت أو شعب الذي يصنع الطرائف والفكاهات. لذلك إذا أنت كنت في مصر لا تشعر العزلة ولا تشعر الحزن والكآبة. تتلقى رجلا في الشارع ويتحدث معك يعني على طول يعني بدون مقدمات يعني، ويضحكك ويعطيك الطرائف والنكت والفكاهات. فهذا هذا هو الذي يعني جذبني لحب مصر واهلها. ودائما يعني يقولون والله اعلم ما لا اعرف من اين جاء، الصوماليون يقولون المصريين يقولون يعني حكايه عن المصريين، يقولون 1000 زيك، معناها إذا أنت الدكتور ففي 1000 مع دكاترة في مصر. نعم. وإذا أنت مثقف ففي 1000 شخص، وإذا أنت غبي ففي 1000 غبي يعني. يا شعب مصر العزيز التحية والسلام يعني. صحيح. وكم ذا يكابد عاشق ويلاقي في حب مصر كثيرة العشاق يعني. ما شاء الله. جميلة. بارك الله فيك. طيب شيخنا العزيز، نحن على مشارف نهاية الجزء الأول من حديثنا مع الشيخ عبد الرحمن الشيخ حسن مقن، وهو نائب الرئيس في مجلس الأئمة في ولاية فيكتوريا هنا في أستراليا، وعضو مجلس الأئمة في أستراليا.
سنتحدث عن مجلس الأئمة وعضويته وما إلى ذلك. ونحن سعدنا به، هو من إقليم أوغادين، الإقليم إحدى الأقاليم المكونة للصومال، ولكن هذا الإقليم اليوم بالتسمية السياسية الموجودة إثيوبيا الحالية. شيخ عبد الرحمن، أنا داير أحكي لك موقف. أول صومالي ألاقيه خارج إريتريا وخارج السودان، أنا نشأت في السودان. فطبعا في إريتريا الصوماليين عندنا كثار، بل في وحدين شاركوا في كفاحنا المسلح باعتبارهم إريتريين يعني. وفي أحياء كثيرة، يعني في أسمرة، في العاصمة الإريترية أسمرة، في في أخرية تحديدا، في حارة كده اسمها حارة الصومال، اسمها كده، ما شاء ريقة، الله. ريقة ما شاء الصومال، يعني حارة الصومال يعني. وكانوا فيها صوماليين، ولأشقاء أخواننا وأحبابنا أنا أسلم عليهم عبر هذا البرنامج. لكن مواجهة كده صومالي عديل كده أنا شفته سنة 99 في السعودية. السعودية أنا مشيت للحج، مندوب لوزارة الإعلام، فكنا نازلين في سلام هوليداي إن ساعتها في جدة. فخرجت من الفندق عشان آخذ تاكس، فوقفت أول واحد كان في الصف يعني، فركبت معاه وظننت أنه إريتريان يعني. فسلمت عليه سلاما بالعربي، قال لي أهلا وسهلا بتاع. قلت له من فين أخي العزيز؟ طبعا بعدين يفتكرونا برضو نحن صوماليين، سودانيين، إريتريين، هذه شعوب واحدة يعني، وإثيوبيين، الله. يبين دي شوية بعيدة. صحيح صحيح فقال لي صحيح. أنا من الصومال. الله، قلت له طيب أهلا وسهلا. وأذكر ما شاء اسمه محمد. قلت له يا أخي طيب، أنا ما شاء الله. عندي سؤال إليك. قال لي تفضل. قلت له يا أخي الإنسان لا يسأل لماذا تحبني، لكن يمكن أن تقول لماذا تكرهني مثلا يعني، لأنه الحب هو الشيء الطبيعي، لأن الكره شيء. لماذا تكرهني مثلا؟ فقلت له يا أخي، صحيح. ولكن أنا أحب أسألك، أقول لك لماذا الشعب الصومالي يحب الشعب الإرثري؟ أنا داير إجابة من صومالي. فضحك وابتسم، قال لي سيد الكريم اسمك مين؟ قلت له اسمي أحمد شريف. أنت طبعا من إريتريا؟ قال لي طالما سألت هذا السؤال. قلت له نعم. قال لي شوف، نحن الصوماليين ربنا وضع فينا حب الإريتريين في النطفة، في النطفة الصومالية. ما شاء الله. ما شاء الله. أي صومالي يحب إريتري، وقد صحيح. لا نحب كما نحب الإريتري، قد لا نحب الصومالي اللي هو مننا وفينا. صحيح فأنا هذا صحيح. تفسيري. قال لي ما أكره أحب أي إريتري. أمم. وهذه عند الصوماليين كلهم. والله قلت لهم يا أخي أحبكم الله فيما أحببتمونا، ونحن نحبكم لأنكم وقفتوا معنا في كفاحنا، جزاك الله خير. دعمتونا. بارك الله. ما فيش قائد سياسي في إريتريا لم يحمل الجواز الصومالي يا شيخنا ما شاء الله. ما شاء الرحمن الله. مقل. بارك الله. وأول مكتب فتح للثورة الإريترية كان في مقديشو، والدعم يعني كان الصومال هذه موقف لا يعني مشرف جدا فيه. ولذلك نحن نقول هذه المجموعة الحاكمة برضو هي وقفت مع الصومال الآن، يعني الجيش الصومالي صحيح والعسكر صحيح. كله تحت التدريب يعني. وقفت إريتريا الرسمية مع الأشقاء في الصومال، ونتمنى أن تزيد اللحمة أكثر وأكثر. فقلت له والله وجدت الإجابة، وأنا وجدت الصومالي حتى اليوم حضرتك وغيره وغيره. هذا الحب الصومالي يعني للإريتريين، ونحن ثابت ونبادلكم ذلك الحب. ونتمنى إن شاء الله نكون إريتريا والصومال دولة واحدة بالمعنى السياسي هذا، إن لأنه شاء الله. الشعوب إذا أحبت بعضها البعض تعاونت وتآلفت وبنت وتقدمت وما إلى ذلك. أشكرك شيخنا الفاضل على هذه آه. السانحة الطيبة التي تكرمت بها علينا، وأسأل الله أن يجمعنا بك في الحلقة القادمة إن شاء الله لنتحدث عن اللغة العربية ومكانتها في الإسلام. لكن أود أن تختم لنا هذه الحلقة بما تود أن تختم به حديثك الطيب، وأسأل الله أن يجزيك خير الجزاء على ما تفضلت به في هذه القناة المباركة. بارك الله فيك وجزاك الله خيرا أحمد شريف. ويعني
إن دل على شيء فإنما يدل على أنك صحفي قح، يعني بحثي ما شاء الله، متخصص بمهنته. ويا ريت لو كل واحد يعني يخدم تخصصه للإسلام مهما كانت. تعتبر الصحافة في الوقت الحالي هي نوع من الجهاد الإسلامي. الله أكبر. الجهاد كما قاله ابن القيم ليس حمل السلاح فقط، وإنما قال الجهاد يتنوع إلى 13 نوعا. فالصحافة الآن دخلت في الخط الأول، وبل هي أكثر من ذلك، أكبر من ذلك. في وقت الرسول صلى الله عليه وسلم كان يعتبر الشعر يعني أكبر من الرمح والسيف. حتى قال النبي صلى الله عليه وسلم لبعض شعرائه: أهجهم وجبريل معك. يعني الصحافة أخي يعني تحتاج إلى أبي سيدنا أنس رضي الله عنه. بالضبط صحيح. الشيء الذي أود أن أختم به كلمة السلام أخي، الذي تحمله أو يحمله هذا القناة. كلمة السلام. تفضل سيد. السلام هو اسم من أسماء الله سبحانه وتعالى، والسلام هو اسم من أسماء الجنة. دار السلام تسمى دار السلام. نعم. تحية الإسلام تسمى السلام. الاسم يحمل معنى شاملا للدين الإسلامي. الله سبحانه وتعالى يقول في سورة البقرة: يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة. السلم بمعنى الإسلام. فالذي يدخل الإسلام يسلم من نفسه، من أذى نفسه، لا يقتل نفسه ولا يحرج نفسه ولا يأكل ما يضر في جسمه وفي صحته. هذا يسمى السلام. الإسلام هو السلام. التحية التي يعني نسلم على الآخرين تسمى السلام. يعني الجنة تسمى السلام. فهذه القناة يعني كأنها شملت الدين الإسلامي كله. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يعني يؤتيكم أجركم أكثر من مرة من قبل الله سبحانه وتعالى. هذا هو الذي يعني جذبني بهذا اللقاء وبهذا اللقاء الطيب مع هذه القناة. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. بارك الله فيكم ولكم مثلها شيخنا الفاضل الشيخ عبد الرحمن الشيخ مجن حسن مجن. جزاك الله خير، وسنلتقي في الأسبوع القادم بحوله تعالى لنتحدث في العنوان المطروح: اللغة العربية ومكانتها في الإسلام. في الختام أيها السادة والسيدات، مع الشكر الجزيل لشيخنا مجن، يقول الحق سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين. صدق الله العظيم. ويقول الشاعر: الحي حي من حياة لسانه، فإذا أبيد من اللسان أبيد. لكم التحية أيها السادة والسيدات، وتحياتي مقرونة بتحايا الزملاء الذين يخرجون هذه الحلقة بثوبها الذي ترونه أمامكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.